كان مظهر باش يكون صعيب، وصحيح كان صعيب، لكن ظل اصعب من اللي توقعوا انتم. اليوم CSS تلعب لعب جميل، تحل اللعب تلعب، اليوم سكرت CSS. شو نقول لك، معناتها équipe باش تلعب l'Espérance ما تلعبش كيما الكبيرات الاخرين، تلعب motivée، تلعب تحب تربح تربح. l'Espérance معناتها جمعية كبيره، الناس الكل تحضر لها، الناس الكل تحب تعمل résultat positif معاها. لازمنا نقبلوا كل شيء. البطولة بيدينا نحن. المقابلة صعيبة كانت، خاصة من الناحية الذهنيه، ماك تعرف زاد تلعب على résultat قدام public نتاعك. بالمناسبة هذه معناتها نشكروه على التشجيعات الكل. ان شاء الله نلقاو في المقابلة الجاية ان شاء الله ضد النجم الرياضي الساحلي. اللي حاجنا بيه عملناه اليوم هو 3 points باش خلونا نخدموا باكثر اريحيه. mais quand même اليوم الحاجة باهيه اللي فما جريتا كبيرة من الجوارات، فما ال goût d'effort معناتها في ال terrain. كيف كيف شفت معناتها اليوم شامو وقت اللي نستحقوه في الصحاح نلقاو شامو، معناتها بونتوات اللي ماركاهم شامو ديما décisif. ان شاء الله قدرة ربي نكملوا بالمجموعة هذه، نخدموا على رواحنا. مازال ما عملنا حتى شيء، مازالت البطولة ما هزيناش 100%. ان شاء الله الجاي خير. لازمنا كيف كيف زاد نستحفظوا على ال mental نتاعنا، خاطر تو باش نمشيو واحد البطوله، باش نركزوا على ال plus important هو ال Champions League. ان شاء الله الجاي خير. ان شاء الله قدرة ربي l'effectif اللي موجود توا. شفت اليوم منتصر الطالبي ما لعبش، برشا عباد باش تسال علاش وكيفاش، خاطر اليوم عندنا deux في l'axe، معناتها عندنا deux cartons. خير باش يرتاح منتصر، كيف كيف لقينا علي مشاني حاضر اليوم، كيف كيف يرجع هشام القروي. هذيك هي l'Espérance، عندها groupe كبيره، وان شاء الله بقدرة ربي اللي حاضر يزيد ان شاء الله. معز، franchement انت عندك برشا خبره وهزيت برشا تيتروات مع الترجي، البطولة ايش تحسها؟ البطولة نحسها ترجي ان شاء الله، ان شاء الله بقدرة ربي قدام ال public نتاعنا ان شاء الله نفرحوا فرحه كبيره. عندنا مده ما هزيناش ال championnat، mais كيما قلت لك مازلنا ما عملنا حتى شيء، مسيرنا بيدينا. ان شاء الله بعد مقابله l'Étoile نحكيو ان شاء الله. تفرحوا بالبطولة وتفرحوا بال Étoile؟ نلعبوا على البطولة يا اخي، نلعبوا l'Étoile، فما équipe تونس الكل. يعني قلت لك معناتها ما لازموش زاد نكبروا الماتش على رواحنا. l'Étoile تلعب على روحها على ال championnat، كيف كيف نحن نلعبوا على ال championnat. لازمنا نخمموا نحن باش نفوزوا بالمقابلة نتاعنا، بقدره ربي نكونوا متوجين ان شاء الله. برافو.